السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم الشباكية. ان شاء الله غنوريكم بكل التفاصيل، المقادير والطريقة باش تقدوها باش ان شاء الله تنجح لكم الوصفة. وتبعوا الفيديو من اول حتى الاخير ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. غنوريها لكم كي تجي من الداخل. هيا صراحة تجي زوينة بزاف البنات، والطريقة بسيطة. اول مرة تقديها ان شاء الله غتنجح لك الوصفة. نخليكم مع طريقة التحضير ديالها والمقادير. بالنسبه للمكونات غنحتاج كاس. بالنسبه للكاس باش غتعبروا عبروا بنفس الكاس، ولا من الاحسن تعبروا بكاس العنبه. هاد الكاس راه تيعبر تقريبا كاس العنبه. عندي هنا نص كاس تاع الزيت وعمرته كملته بالزبده اللي ذوبت. ممكن تستعملوا اي نوع د الزبده، انا استعملت هذه تاع البواطه. نص كاس تاع الجنجلان اللي مطحون مزيان، ضروري تحمر وتطحن مزيان، حمروا غير واحد شويه. واللوز اللي طحنته بالقشره ديالو نص كاس، ما حمرته ما والو، غير طحنته بالقشره ديالو وغربلته. كاس اللي عمرته ما بين الماء الزهر والماء، نص كاس تاع الماء الزهر وكملته بالماء. عندي هنا 2 معالق كبار ما بين حبه حلاوه والنفع اللي مطحونين حتى هما مزيان ومغربلين. عندي اصفر بيضه اللي غنهز منه النصف فقط، حيت الصفر كامل تيدار في كيلو تاع الدقيق، انا دابا غندير منه غير النص. ملون غذائي اللي تيبقى دائما اختياري اللي بيديروا. معلقه كبيره ديال القرفه مغربله حتى هي، ضروري هاد المكونات يتغربلوا. عندي معلقه صغيره ديال خميره الحلوى، ملح معلقه صغيره، قرقوم غنهز منه معلقه صغيره، الخل غنهز منه 2 معالق كبار. ممكن تستعملوا البيض، ممكن تستعملوا الخل العادي اللي متوفر عندكم. وبالنسبه للتزيين غنحتاج 2 كيلو ديال العسل، مسكر حره. ها هي بالنسبه للمسكر الحره كاين اللي تيديرها في العجينه، دابا انا تنخليها حتى تنديرها في العسل، تطلق الريحه ديالها زوينه في العسل. الا درتوها في العجين ما تتعطيش المذاق ديالها. وعندي الجنجلان للتزيين اللي حمرته، ها هو محمر. غنبداو ان شاء الله دابا بالطريقه. غنبدا بالنواشف. وبالنسبه للدقيق راه قلت لكم نص كيلو تاع الدقيق اللي مغربل مزيان، ضروري تغربلوه مزيان. غندير هاد المعلقه كبيره ديال النبع وحبه حلاوه مطحونين مزيان ومغربلين. نص كاس تاع اللوز اللي مطحون حتى هو مزيان ومغربل. نص كاس تاع الجنجلان اللي مطحون حتى هو مزيان، وضروري تحمروه واحد شويه. معلقه كبيره ديال القرفه ضروري تغربلوها حتى هي. خميره تاع الحلويات، ملح معلقه صغيره، قرقوم اللي غنهز منه معلقه صغيره تاع القرقوم. ممكن ديروا القرقوم ما ديروش هاد الملون، تيبقى دائما اختياري. وغنجمع هاد النواشف مزيان على هاد الشكل. نحاول نخلطهم تيتخلطوا ليا مزيان.
بعد ما حركت النواشف ديالي مزيان، دابا غنزيد هاد الكاس اللي خلطته ما بين الزيت والزبده، وندير 2 معالق كبار ديال الخل، كما تشوفوا درت 2 معالق كبار، وغندير نصف ديال هاد الصفر ديال البيض، ها هو خليت شويه وغندير شويه، وغنحاول نجمع العجين ديالي على هاد الشكل تدخل مزيان ديك الزبده ضروري. ما ديروش دابا الماء الزهر والماء، تحسوا بالزبده ديالكم دخلات مزيان في الدقيق، ضروري هاد المرحله هادي باش تنجح لكم ان شاء الله الوصفه. ها هو العجين ديالي كي تيولي بعد ما دخلت فيه مزيان ديك الزبده والزيت، ضروري تحسوا بالعجينه ديالكم تتجمع بحال هكا، ولا درتو ليها هكا تتفرتت، عاد تتجمعوها بالماء والماء الزهر. دابا غنضيف ملون غذائي، اللي عنده الزعفران الحر يدير الزعفران الحر راه من الاحسن، انا ما موجودش عندي دابا. وغنبدا نجمع بالماء والماء الزهر غير بشويه بشويه. بالنسبه للماء راه بارد والماء الزهر بارد، حاولوا ما تكثروش الماء، نقيطه بنقيطه وبداو تجمعوا باش العجينه تجي قاصحه، ضروري تجيكم عجينه قاصحه. بالنسبه للمسكله تاع الدقيق اللي بغى يعبر 5 الكيسان تاع العنبه. بداو تخويو شويه الماء وجمعوا، بدا تحسوا بالعجينه ديالكم تجمعات. ها هي العجينه ديالي جمعتها. الكاس تاع الماء النيشان اللي قلت لكم اللي درت بين الماء الزهر والماء هو اللي شربت ليا. هانتوما ممكن تزيدوا ممكن تنقصوا، ما تضيفوش الماء دقه واحده، ضروري العجينه ديالكم تجي قاصحه. ها هي عجينه قاصحه نيت مزيان باش تساعدكم في الخدمه. دابا غندلكها واحد 5 دقائق، ضروري تدلكوها واحد شويه. ها هي العجينه ديالي بعد ما دلكتها واحد شويه، دابا غنديرها في واحد البلاصيكه. اللي ما قدرش يدلكها ما يدلكهاش حيت راه صعيبه شويه تدلك، يديرها غير في بلاصيكه بحال هكا ويخليها واحد ساعه هكاك حتى لساعتين كاع، غادي يخدم بها حيت تجي صعيبه الصراحه تخدموا بها هكا قاصحه بزاف. دابا غنخليها ترتاح واحد الساعه، ان شاء الله نرجع معكم نشكلوها. العجينه ديالي بعد ما دزت عليها ساعه، دابا غنقسمها لكريات صغار. على هذا الشكل صافي. ها هما بعد ما قسمتهم، دابا غنبدا نطلق العجينه. باش تديروها في البلاصيكه تساعدكم في الخدمه، ما طرشوا لا الدقيق لا والو. نسرحها وتنطوي على هذا الشكل، ونعاود نسرحها. هذه الطريقه تساعدكم باش تطلقوها وتكون مقاده.
نتمنى الطريقة تكون واضحة. صافي غنحتفظ بهم في البلاستيكه. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي. هي العجينه ديالي بعدين ما شكلتها كامله كما تتشوفوا معايا بديك الطريقه. دابا غنحاول نقلبها باش نبدا باول وحده، نقلبها على هذا الشكل ونبدا باول وحده. اول وحده شكلتها هي هذه. باغا نطلق نبدا كنسرح فيها على شكل على هذا الشكل، كل مره نقلبها. نتوما غادي على هذا الشكل تتكون لي العجينه رقيقه، ضروري تكون رقيقه بعد ما تنسرح حتى تكون رقيقه، ضروري كما قلت لكم تجي رقيقه العجينه ضروري. دابا نبدا نقطع هاد الجناب. الجوانب تنخبيهم في شي ميكا ضروري باش ما ينشفوش، باش تحاولوا تخدموا بهم ثاني مره اخرى. باغي نحاول نقطع على شكل مربع. ونبدا ندير 1 2 3 4 و5 مقطع. تنهز هذا ونحط هذا وتنهز هذا ونحط هذا تيكون ليا 3 على هذا الشكل فوق صبعي. نشد هذا مع هذا وتندور هذا فوق الاولاني، الثاني فوق الاولاني، وتنعاود ندور الثالث فوق الثاني. ضروري تحطوها في الارض وتساعدكم باش تلويو هذا على هذا الشكل، وتتحلوها واحد شويه تتزيروا من الجناب، ما تزيروش عليها وتوركوا لداخل على هذا الشكل. نعاود معكم وحده. ثلاثه الاشرطه تنربط هنا مع هنا، نزير مزيان، تنقلب الاولاني على الثالث وتنقلب الاخر وتنحطها في الارض وتندور هذا فوق هذا وتنضغط من الجناب. اسمحوا لي مكنتش بهذه الطريقه، غنعاودها معكم. وتيكون هذا هو الشكل ديالها.
غنعاود معكم اخر وحده. تنهز واحد، تنحط واحد، تنهز واحد، تنحط واحد على هاد الشكل. تيبقاو ثلاثه لهاد الجهه. تنلصق هذا مع هذا مزيان، وركوا عليه، حاولوا توركوا عليه مزيان باش ما يتحلش لكم فاش تكونوا تتقليوها. وتندير الاول، تندير عليه الثاني تندير عليه الثالث، وتنقلب. ضروري تقلبوا فوق الارض بهذه الطريقه هذه. وتنقلب هذا للجهه الاخرى على هذا الشكل. تنحاول نحل هكا صافي. تنشد هاد الجناب بهذه الطريقه هذه وتنحيدهم الا كانوا كثيره فيهم العجينه. تنقرص واحد شويه وتنحيدها، الا كانت قليله تنخليها. وتيكون هذا هو الشكل ديالها. نتمنى تكون الطريقه واضحه. هذه هي الحلوه ديالي بعد ما شكلتها. تعطيني هذه الكميه اللي تشوفوا معايا. دابا غنبدا نقلي فيها. ها هي الزيت ديالي درتها باش تسخن مزيان. ضروري الزيت تسخنوها مزيان. وهاد الكسكاس اللي درت فوق هذاك الكريمه غنبدا نحط عليه الشبابيه ملي تقلى ليا، ومن بعد تنحطها باش تنسل. عاد نديرها في واحد الكسكاس اخر. يعني دابا بديت تنقلي كما تشوفوا معايا. تنحيدها من الزيت وتنحطها هنا. دابا غنبدا نديرها في الزيت. الزيت بعد ما يسخن نقصوا عليه شويه، ما تخليوش البوطه تكون مجهده. وشي وحده الا شفتوها ما شديتوش ليها هاد الجناب مزيان، زيروه مزيان باش ما تحلش لكم الا وصلت الزيت. وتنحيد هادي اللي درتها في العسل ونحطها في الكسكس. وتنرش عليها شويه تاع الجنجبان هادي اللي عندي في الكسكس. نقصوا البوطه باش تطيب مزيان وفي نفس الوقت تخمر. بالنسبه لهادي نديرها حتى هي بالعسل. نضغط عليها مزيان في العسل، ما تخافوش عليها ما تتهرسنا والو. ونخليها واحد شويه. ضروري تقطروها واحد شويه من الزيت، ما تهزوهاش من الزيت وتحطوها مباشره في العسل. تيولي العسل جاري بزاف وما تيشدش لكم باقي في الحلوه. صافي غنستمر بهذه الطريقه تنكمل. الا شفتوا شي وحده طاب تحيدوها بهذه الطريقه هذه. شفتوا كي تنحمرها غير تكون بحال هكا صافي. متحمرهاش بزاف باش ما تحرق لكم. وتنرجع تنحيد هادي باش نجيب ثاني الاخرى لهنا. نتمنى الطريقه تكون واضحه. نتمنى البنات الطريقه تكون واضحه. من الزيت لشي كسكاس تحطوا الزيت وعاد تجيبوها العسل، ومن العسل تديروها في الكسكاس اللي تطرشوا عليها شويه تاع الجنجبيل. بنات هي الحلوه ديالي كملتها بالتشكال كما تشوفوا معايا. قليتها كامله
الصراحه حتى وحده ما تفرتات، حتى وحده ما ترسات، كلشي بقى هو هذاك. دابا غنوريكم واحد التقنيه تنديرها، اللي بغات ديرها تنحيد هاد الكسكاس، وكما تتشوفوا عندي في هذا التحت العسل اللي قطر من الحلوه. بالنسبه لهاد العسل اللي وريتكم تنهزو تنخويه من الفوق تاع هاد الحلوه. اللي بغى يدير هاد الطريقه يديرها. دابا ان شاء الله تشوفوها معايا في الطبق تاع التقديم. انا غنوريكم كي تندير الكسرونه اللي فيها داك العسل اللي قطر ليا في التحت. تنبدا تنديرو من الفوق بحال هكا وتنخليه من بعد حتى تيقطر تاني مزيان. كنتمنى ديروا هاد الطريقه وتجربوها، راه تجي زوينه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشباكيه ديالي، صراحه تجي زوينه بزاف. نتمنى تجربوا هاد الطريقه خصوصا للمبتدئين. وبالنسبه للعسل اللي بغى الطريقه ديالو غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، الطريقه ديال العسل باش تنقدو انا باش يجيكم شويه ثقيل، حيت الشباكيه تتبغي العسل يكون ثقيل. وتنتمنى الوصفه تاع اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وتهلاو فراسكم. السلام عليكم.